السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب. كل سنه وانتم طيبين. النهارده بقى هعمل لكم العيش الشمسي علشان خاطر العيد بقى يقعدوا عليكم بخير يا رب انتوا واولادكم. هعمله لكم بطريقه سهله جدا وهتحبوه عشان خاطر بقى الفته في العيد بقى وهتاكلوا بيه بقى ملوخيه باميه، بيبقى لذيذ جدا وجميل جدا يا جماعه. جربوه بجد هتدعوا لي. جربوه بقى بطريقتي. ويلا بقى بينا نبدأ مع بعضينا احلى عيش فلاحي، ونعيش بقى الطريقة الفلاحي مع بعضينا. يلا. انا هنا بقى معايا 5 كيلو دقيق. طبعا انت هتعملي الكمية اللي انت محتاجاها، عايزة 2 كيلو 3 كيلو، الكمية اللي انت بتحتاجيها عشان تعملي العيش الشمسي. انا هنا عاملة 5 كيلو علشان خاطر نص كمية العيش بحمصها علشان خاطر اعمل الفتة، فبحتاج نص العيش هخليه طري والنص التاني هحمصه. فمعايا هنا كام؟ 5 كيلو دقيق. هحط عليهم رشة ملح كده، ومعايا حوالي معلقتين كبار من خميرة البيرة هنحطهم كده، نقلبهم بقى. وهنبدأ بقى نحط المية بقى على حسب العجينة ما تحتاج. اهم حاجه في العيش الشمسي يا جماعه ان احنا نخليه لازم مش طري خالص، مش عاوزينه طري. لازم تبقى العجينه متماسكه كده، لا طريه قوي ولا تخينه قوي، علشان خاطر يبقى ليها قلب كده وتطلع معانا، فما تطريش العجينه خالص. خلاص اهو نحط كده الميه وابدا بقى نعجن. اهم حاجه ما تطريش العجينه علشان خاطر ما تسحش معانا ويبقى ليها قلب كده في العيش الشمسي، فتبقى العجينه متماسكه كده وحلوه. اعجنها وارجع لكم. دلوقتي يا جماعه اهي العجينه بعد ما عجناها اهي، هسيبها بقى تختمر شويه. شايفين؟ تبقى ماسكه نفسها يا جماعه كده، ما تبقاش ماهيه قوي. العيش الشمسي لازم تبقى العجينه تخينه كده معانا. هسيبها بقى تختمر ساعه كده، وبعد كده ارجع معاكم اقطعها. دلوقتي يا جماعه اهي الخميره بتاعتي اختمرت ازاي، الله اكبر. هبدا بقى اعمل حته كده بايديا كده اهو، ونحطها في الدقيق. شايفين اهو. دلوقتي اهو نحطها في الدقيق ونعمل كده. شايفين كده اهو، متبقاش كبيره قوي ولا صغيره قوي. شايفين؟ هنيجي بقى نحطها بقى هنا اهو، مقرص كده زي كده، ارش فيه شويه رده وهقلبها كده اهو، واسيبها كده ترتاح شويه وبعدين هنبططها. هعمل واحد تاني اهو قدامكم اهو. نحطها بقى في الدقيق كده اهو، ونمسها جامد في الدقيق كده. بعد كده نعمل بقى كده اهو، نقعد نلم فيها كده، نلم فيها لحد ما تبقى كده اهو، ونحطها هنا في المقرص كده اللي فيه الرده ونعملها كده اهو. بصوا يا جماعه، المقارص اهي اللي بعمل فيها العيش. اللي مش عنده المقارص دي يا جماعه ده خشب. خليت جوزي عمله عند النجار دوريه كده عشان اعمل عليه المقارص. اللي ما عندهاش ممكن قوي تعملي كرتونه من اللي هو بتاع النتيجه، تدوريها كده او تقصيها عادي وتعملي بيها المقارص بتاعه العيش. خلاص اهو. بصوا انا كان معايا نتيجه اهي اللي قطعتها كده نصين اهو، وببدا احط عليها بقى، وببدا اجيب الرده كده ونرشها كده اهو علشان خاطر العجينه متلزقش معانا. نرشها بالرده كده ونبدا بقى نحط عليها العيش بتاعنا. خلاص بتاعتي دي وارجع لكم. دلوقتي يا جماعه اهو معانا لما ارتاحت بقى هعمل هجيب الدقيق بقى، اغطس ايدي كده دقيق وبالراحه خالص كده اطبطب عليه كده، بس ما ترقهاش جامد، يا دوبك كده حاجه بسيطه علشان خاطر يبقى له قلب ويبقى العيش جميل. ما نبططهاش جامد كده اهو، بس كده خلاص اهو. كله كده هنعمله وهنسيبه بقى لحد ما يختمر بقى ويعلى معانا. لو عندك بلكونه بقى وفيها شمس حطيها بقى فيها، مفيش شمس عادي ممكن تحت المروحه وهيعلى برضو اهو كده. حاجه بسيطه خالص يا جماعه، نحطها خفيف كده
ماشي، ما ندوس ونرقها جامد، لا لازم يبقى لها قلب. خلاص خلص بقى الكميه كلها ونسيبها بقى لحد ما تختمر ويعلى بقى معايا. بعد كده بصوا اختمر معانا وبقى حجمه، بصوا شايفين. هبدا اعمل ايه بقى؟ هجيب خله بتاعت السنان كده، وهاجي كده من هنا ونفتحه كده عشان خاطر العيش بتاعنا يبقى جميل اهو كده اهو. شايفين عيلي بقى جامد معانا ازاي وحلو اهو. كل الرغيف كده هنعمله بالخله بتاعت السنان بالطريقه دي اهو، شايفين. بعد كده بقى هعمل ايه؟ هجيب الرحاله بتاعتنا دي وهبدا اجيب الرغيف كده اهو واقلبه بالطريقه دي عشان خاطر ننزل الرده الزياده اللي عليه، هننزلها كلها كده. نقلبه تاني على هنقلبه على الوش بقى كده وننفض الرده اللي فيه اهي الزياده بقى كده اهو اهو رحاله. وهنبدا بقى نحطه في الفرن يا جماعه، برضه في الفرن البلدي دي هنحطه كده اهو. لازم تبقى الفرن اللي هي الصاج دي علشان خاطر يعلى معانا. ولو هتعمليه على البوتاجاز تخلي البوتاجاز عالي جدا علشان العيش يختمر معانا كده ويقب معانا، فلازم يبقى درجه حراره الفرن يعني ايه عاليه شويه. خلاص يعلى شويه واوريهولكم. نعمل واحد تاني بقى. هجيب كده اهو واقلبه بالطريقه دي كده، ونبدا ننزل الرده الزياده بقى كلها كده اهو بالراحه خالص يا جماعه علشان خاطر ما يهبطش معانا. خلاص نعمله بالراحه جدا واحنا مخليين بالنا. بعد كده نجيب بقى بتاعتنا دي اهو كده اهو ننزل منها الرز الزياده برضو. خلاص وهنجيب بقى الخله بتاعت السنان ونبدا بقى نعمل كده اهو. بيبقى جميل جدا العيش ده يا جماعه، بالذات في الفته. انا لما بعمل كده بعمل كميه بناكله طري كده حلوه قوي، وكميه تاني بخليها بحمصه عشان اعمل الفته بعملها بيها اهو كده اهو. ونبدا بقى اهو، شايفين بدا يعلى معانا ازاي جوه. الله اكبر عليه، طلع جميل جدا. يحمر بقى واوريهولكم دلوقتي يا جماعه اهو. العيش بتاعنا بصوا عالي بقى جميل جدا واختمر اهو، شايفين لونه بقى جميل جدا. هبدا اطلع اهو، بصوا سخنه قوي، شايفين بقى جميل وعالي جدا اهو. بقى كده شايفينها بقى جميل ازاي. نخلص بقى العيش بتاعنا كله بقى بنفس الكميه بقى دي. بقى عيش الفلاحي بقى اخلص الكميه وارجع لكم. دلوقتي يا جماعه العيش الشمسي اهو بقى استوى معانا وبقى جميل مستوي بقى من تحت ومن فوق كده، شايفين. هقطع لكم واحد بقى كده اهو ما شاء الله عليه. وشايفين بقى مستوي من جوه واختمر ازاي وعالي قوي كده اهو. يا رب بقى طريقتي بقى في العيش تعجبكم. ما تنسوش بقى تعملوا لي لايك واشتراك في القناه لو عجبكم. ويا رب يعجبكم ان شاء الله ويعجب اولادكم. جربوه بجد جمال جدا في الاكل يا جماعه، وهتدعوا لي بجد لما تجربوه. خلاص يلا بقى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.